انا النهارده اكتشفت اختراع جديد جدا وجميل اسمه ايكو دوت. ايكو دوت ده يا جماعه عباره عن سماعه زي ما انتم شايفين كده. السماعه دي بكل بساطه تقدر تتحكم في كل حاجه عندك في البيت. تقدر تتحكم في النور، تقدر تتحكم في الشاشه، تقدر تتحكم في الواي فاي، تقدر تتحكم في الكمبيوتر، وكل ده عن طريق صوتك يا جماعه زي ما انتم شايفين. اليكسا بلاي ميوزك، اليكسا تيرن اون ذا لايت، كل حاجه تقدر تتحكم فيها عن طريق السماعه دي. وعن طريق البرنامج اللي بيبقى عليها اللي هو برنامج أليكسا الخاص بأمازون. انا طلبت الايكو دوت دي يا جماعة عشان نقدر نجربها مع بعض، لكن لازم برضو مع الايكو دوت دي نجيب حاجة اسمها سمارت بلاج. السمارت بلاج ده عبارة عن كونفرتر كده لازم يركب فيه الفيشة بتاعة الحاجة اللي انت عايز تتحكم فيها عن طريق الايكو دوت دي. ودلوقتي المفروض ان هي الايكو دوت وصلت. تعالوا نشوف كده. ايوه، ايوه، اهي هي دي. اوبا، وعليها اعلان كمان باور اوف ذا رينجز يا جماعه. روشه جدا. يلا بينا بسرعه عشان نفتحها. وادي الجرس رن كمان مره عشان نشوف البلوكس اللي بتشغل الكهرباء على الايكو دوت. بس بدأ العربيه اللي لسه موصلها. جبنا كمان البلاجز اهي. طبعا ما كانش ينفع نبدا الفيديو من غير ما نجيب البلاجز كمان اللي بتركب على الكهرباء عشان تشتغل مع الايكو دوت. يلا بينا نفتح. اول حاجه نفتح نفتح الايكو دوت الاول. شكلها روش بصراحه. اللزق بتاع امازون يا جماعه بيبقى جامد قوي. ايوه هي فتحت. هي دي هي دي الايكو دوت يا جماعه. يلا بينا نفتح الايكو دوت. اه اه اوه، هي دي بس كده. هي دي الايكو دوت. هنشوف ايه بيجي في العلبه تاني. طبعا ده المانيوال بتاعها ازاي تشغلها وكده. دي الحاجات اللي هي بتستخدم فيها، يعني دي الحاجات اللي هي ممكن تستخدم فيها الايكو دوت. هنجرب كل الكلام ده. وطبعا الباور سبلاي بتاعها اللي هو اللي بيشغلها. ماشي، تعالى نفتح البلوجز نشوف. طبعا انا كنت طالب لمبات كمان معاها عشان محتاج انا لمبات. احنا عايزين البلوجز هي دي. والشركه بتاعه الواي فاي اللي عامله البلوجز دي تي بي لينك يا جماعه. اكيد كلنا عارفين تي بي لينك. ادي البلوجز بتاعه الواي فاي يا جماعه. 4. بيقول لك البوكس فيه 4. هو ده بيخش في الفيشه، والحاجه اللي انت عايز تشغلها على الواي فاي بتخش هنا. وده الباور بتاعه عشان تقفل الواي فاي او تفتحه. يلا بينا نجرب. حطينا الايكو دوت اهي وحطينا الفيشه بتاعتها. يلا نحط دي في المدخل. هي بتعمل لها سيت اب دلوقتي. المفروض ان انا دخلت على الابلكيشن على الموبايل ودخلت الاكونت بتاعي ودخلت على واي فاي. هو قراها لوحده، قرا ان في ايكو دوت موجوده وعمل سينكرايز معاها، يعني ارتبط بيها. فمستنيين اهو ان هي تقوم. يا مسهل. ايوه، طبعا معايا زي ما Your انت سمعت. echo is ready. ايوه زي ما انت سمعتوا كده صوتها عالي جدا. بتقول لي يور ايكو از ريدي. بصوا بقى كده نجربها. هي اليكسا بلاي ميوزك. Sure. To find you the right music, I have a quick question about the music you like. I'll list 4 popular genres to see which you enjoy. You can also answer none of them, all of them, or give another genre. So, which would you prefer to hear? R&B, hip hop, country, or Latin? كونتري. Got it. Here's some country for you now.
y'all, this is Gabby Barrett, and you're listening to Country Heat Radio, your home for today's top country. أليكسا ستوب ذا ميوزك. طبعا زي ما انتم شايفين كل حاجه بالصوت. نجرب كده بقى موضوع النور اللي انا قلت لكم عليه. اهم حاجه لازم زي ما قلنا نحط البلاج ده في الفيشه، وهو البلاج ده بصوا بينور كده، بيدور على واي فاي اهو، يخش عليه. بعد معاناه شويه يا جماعه، حاليا هي بتدور على ديفايس عشان تعمل كونكت معاه، اللي هو الديفايس ده. الحمد لله خدت بالها منها. يلا بينا نجرب التجربة العملية اللي كلنا مستنينها. أليكسا turn off the living room light. Did you mean office? طبعا هي عارفة أكتر مني، هو فعلا الأوفيس مش الليفينج روم. أليكسا Sorry. turn off the office light. Okay, by the أوبا way, I can notify you when there's a severe weather alert for you area. Would you like me to do that? Yes, sure. Okay, I'll notify you when there is a weather alert for Coconut Creek. To turn this off, ask me to cancel severe weather alerts. هي شغالة. أليكسا بتقفل وتفتح النور. إذا سمعتني بقول أليكسا فنورت. أليكسا turn on the office light. Okay. بس شغل عالي، شغل عالي والله. أليكسا turn off the office light. Okay. هشتغلها انا بقى طول اليوم، انا فاضلها فاهم. أليكسا play some عمرو دياب music. Here's some music by Amr Diab on Amazon Music. أليكسا tell me a joke. Why did the coffee date end so abruptly? Why? The milk got steamed. طبعا زي ما احنا شفنا مع بعض، هي دي أليكسا وبتعمل حاجات كتير قوي زي اللي انا وريتها لكم. زي ما قلت لك تقدر من خلال صوتك تدي اوامر كتير قوي، تفتح النور، تقفل النور. طبعا الموضوع اوسع من كده. يعني طبعا لو البيت سمارت شويه، في سمارت هومز البيبان والشبابيك وكل الكلام ده بيتفتح ويتقفل بالصوت، وبتبقى ببصمه صوتك انت بس، وموضوع كبير كده زي ما انت شفتوا. هي عرضت عليا برضو من نفسها ان هي تفعل خاصيه التقلبات الجويه، ان هي تعرفني حاله الجو لو في اي حاجه جديده حصلت في الجو. يعني لو الجو فيه مشكله، في امطار، في رياح، هي بتعرفها لي قبل ما اخرج من البيت. ودي حاجه جميله جدا. لو حد في ولايه معينه، في ولايات بتبقى فيها تقلبات جويه صعبه يعني، فهي بتعرفك قبل ما تخرج اذا كان في رياح، في مطره، مش تعمل حسابك تاخد معاك شمسيه او كده. فهي جميله جدا ومفيده، وسعرها مش غالي، بس هي سعرها طبيعي يعني في حدود ال 40-50 دولار. ومتوفره على امازون، واظن ممكن تكون متوفره في مصر كمان. فممكن تسرشوا عليها برضو، وهتفيدكم جدا في البيت. بس هو ده كان فيديو النهارده، قلت اوريكم حاجه كده تكنولوجيا شفتها، فحبيت اعرفها لكم واوريها لكم معايا. وان شاء الله اي حاجه جديده برضو هشارككم معايا فيها وهعرفها لكم. وبرضو مش ناسي فيديوهات الناس، انا بجمع معلومات وبجمع بيانات عشان اقدر ان انا اعمل لكم فيديو يكون دسم وفيه معلومات كويسه عن الحاجه اللي هتكلم عنها. وان شاء الله باذن الله برضو اللي عنده اي سؤال ينزله في الكومنتات. ما تنسوش تشتركوا في القناه، اللي يقدر يعمل شير يعمل شير. السلام عليكم.